الله أكبر. فلسطين كانت حاضرة في الوجدان في البيت منذ الطفولة. هو كان يعني كل حبه أنه قدس بصير بإيد المسلمين يوم، أنه المسلمين بصيروا مع بعضهم متحدين، أنه بحطوا هالقصص الشيعة سنة عرب عجم ومسائل كله على جنب. لما بقول الرواية ما تمت، هيدا هو.